هنا تتوجه أقطار العالم، هنا تثبت أقطار العالم. إلى أين؟ إلى المملكة العربية السعودية، كأس السعودية، أغلى كؤوس العالم. إلى أين يا تاريخ؟ مو بهروب من الإجابة بالصعب. لا أنا ما جاء في بالي شيء زي كذا. أتوقع أنه خطير جدا. أنا أعطيتك السؤال والجواب في آن واحد. غير صحيح. يأثر على سجلاته أنه ما رجع ويشارك. ما كنت حاسب حسابه يعني من ضمن التوب 5. 95 فتحت البوابات على بركة الله تعالى واندفعت الأفراس، تكافؤ من 0 إلى 95. شوط التكافؤ على الأرضية العشبية 1200 متر. هنا الانطلاقة القوية تبدأ. العضو يبدأ من الخارج في هذه اللحظات مع محاولات التقدم الرفيع. البريطاني الذي صال وجال متقدمة طلاب هنا يبدأ إلى المرتبة الأولى. مشاهدينا الأعزاء، هنا نجم، هنا الرياض، هنا المملكة العربية السعودية، هنا الشد الكبير، هنا الشد الخطير. الشد الخطير. Away they go. It was an unhappy start for the horse who caused one or two issues beforehand. Desert Lion was the one released. فكرة. كل ما وصل البطولة أو أخذ بطولة أو حقق حلم يدور الحلم اللي بعده واللي بعده واللي بعده. ولكن هنا المرشح الأبرز طار بهذه الصورة. إلهام. أنا مشاعري كلنا ما أحسد عليها. إصرار. ولا واللي يعجبك الشؤون يجي حب وروح. نعم أنا أشهد. جبت لك أنت، لكن الأمانة ما تتحقق. ما تحقق الأمانة. لا. اليوم أمانيكوش. التزام. كلنا في توتر بصراحة. وحنا كنا على أعصابنا. تفاني. ما يدرون عن الخواطر. إن شاء الله يبي ينصرنا. لم تعطي الإشارة حتى الآن كيتلين جونز، المنعطف ما قبل الأخير. وشغف ما تغيره الأيام. ما كان يستحق الخسارة للأمانة، والله ما كان يستحق الخسارة. كيف يعني؟ هذه الكلمات هي بالنسبة لي أساس أي نجاح. أتمنى أنهم يكونون مثل رأيك، لكن أنا يعني أحاول أسير للأفضل. وشنو أكبر من كلمة نجاح؟ كل شيء قوليه. مرات لازم أنت تكون أقوى من كل الظروف. أكيد لكن أقوى من كل الأفكار. والله شوف صعب. أقوى من أي كلام. يا أخي صدمة. أنا ما أخفيك حنا تاخذنا العاطفة. أقوى حتى من نفسك. أعترف إني أنا غلطان عليه. أنا ما حسبت الحساب. وتقول كان محتاج وقت أختي هدى. الوقت إذا انتهى نخلقه، أنا طبعا الأول. والشغف إذا مات نحييه.
وش يمنع؟ ما يمنع شيء. والروح إذا اختفت نلقاها، اي لازم. والحب إذا نقص نزيده، والله يا رجال نطيت يعني من الفرحة. والصعب نخليه سهل، فعلا لكن صراحة والمستحيل يصير ممكن، كل شيء جايز. والانتقاد نغيره بمدح ما توصفه كلمات. والله مو أنا اللي أتكلم، أنا لو بتكلم أكيد يعني أبغى من هني نشوف العظمة إذا كنتوا تبحثون عن جواب. بقول لك حاجة، أنا يعني هذا أقول هذا لقاء الصراحة، خلاص أنا وصلنا النهاية. نبي لقاء الصراحة. نبغى نفرح. الأسئلة كلها فرح. ما في أكشن، ما في، لا كاس السعودية ما في أكشن. عقب كاس السعودية نبتدي الأكشن. صدق اليوم نبي نفرح، صح؟ يعني اليوم نستحق نفرح. والله نستحق. نستحق نفرح، وإحنا طول الموسم نشوف كل شيء قاعد يصير علشان هاي اليوم. هاليوم وصل، والنهاية أكيد مو مثل البداية. اكيد بس اليوم كاس السعوديه غير مفخره العمل اللي تقدم هنا. هذه قوة الانطلاقة اللي انطلقت من المملكة العربية السعودية بدعم الملك الله يحفظه ويطول عمره ولي عهده محمد بن سلمان، ومتابعة حثيثة من الأمير بندر بن خالد. عمل واضح انه مش عمل اجتهاد فقط، عمل مدروس، عمل مبني يعني على خطط، وعمل مبني بذكاء صراحه، يعني اللي احنا قاعدين نشوفه. حضور وتنظيم شيء خرافي صراحه، ابدعوا. فيها ناس رجال يشتغلون بدم وضمير. اي والله، شوف الجمال، شوف يعني الحمد لله ما كنا نحلم. اي والله. بس اليوم تحقق الحلم واكثر. اللي يعني صار عندنا اليوم في السعوديه يضرب لها المثل. مو بتتقدم خطوات، تقفز قفزات. ما شاء الله تبارك الله، فعلا السعودية عظمى. الملاك الحين لو تشوف الكتيب يعني من انحاء العالم، يعني كان من فرنسا، كان من عمان، كان من قطر، من الامارات، من المملكه العربيه السعوديه، يعني فيها من كل الشرايح اهل الخيل والملاكين الخيل الكبار اللي يقتنوا هذه الخيل اللي هي الخيل الجروب 1. طبعا غيرت وجهة العالم، الكرة الأرضية رجعت على أرض الآباء والأجداد في صناعة الخيل، ونحن اليوم نشهد عصر ذهبي من المملكة العربية السعودية اللي غير مفاهيم جزيرة العرب. أنا قابلت ملاك ومدربين أجانب كلهم منبهرين من الاستعدادات، ومنبهرين من قوة سباقات الخيل، منبهرين من الخيل. يعني قالوا سباقات عندكم من السرد سبق، يعني سباقات قوية ما هي بلعب. سباقات عندكم من السرد سبق، يعني سباقات قوية ما هي بلعب. وعشان أقول لكم شنو صار في هاليومين يمكن بحتاج سنتين، بس اللي بتشوفونه بتعرفونه الحين. أشواط تحدي الخيالة. مهم الحين نعرف من راح يكون البطل، مهم نعرف من بيكون على المنصة. تبيها أمنية ولا تبيها ترشيح؟ والله أتمنى والله عبد الله فيروز. من فينا ما يتمنى عبد الله يفوز؟ من فينا؟ بس توقعنا بعد بنشوف عادل. أكيد ما في شك، يعني متصدر القائمة، والمفروض أنه يعني هو كان متأمل أنه يشارك بهالأمسية. بما أنه كان متصدر مرتين السنة هذه ما يمنع أنهم يعطونها واحد، يعني الفيروز في غيره متصدر قبله، لكنه اتاحت الفرصة، وهذا طبعا خطط اللجنة يعني أنهم يحفزوا أبناء الوطن وكذا، شيء طيب صراحة. قرار ممتاز
والخيال عادل يعني عنده ان شاء الله فرص اكثر من كذا، وخيال يعني معروف الخيال الاول في السعوديه على وجود الافضل الخيال الاجانب، الا انه يعتبر هو الخيال الرقم الاول في السعوديه. انا ضد شغله واحده، ضد انه مقوله انه عادل شارك سنتين خلاص يكفي. الخيال طموحه ما يوقف، لو يشارك 5-6 سنوات الخيال طموحه ما يوقف. كل ما وصل البطوله او اخذ بطوله او حقق حلم يدور الحلم اللي بعده واللي بعده واللي بعده. والله مو انا اللي اتكلم، لان لو بتكلم اكيد يعني ابغى نفسي يعني اني اركب، ما بقول لك انه مو منصف او انه لا انه منصفين، لا. الجمهور وهم اللي يتكلمون. انا زعلانين اجل اكيد انه ما في انصاف. اذا هم زعلانين ما في انصاف اكيد. بس الحمد لله. تعرف احنا بالسعوديه عندنا خانتين، ياخذها واحد اجنبي من الموجود في السعوديه وياخذها من ابناء الوطن. اخذوا اليكس، ليش اخذت اليكس؟ لانه يمشي ثاني في القائمه، صح؟ طب انا امشي الاول، ليش ما تاخذني؟ تبي اعطي فرصه غيري؟ خذ سعوديين. أليكس ما يمثل السعودية الصراحة، يعني ممكن لا حد يزعل مني، لكن أنا أتمنى أن اللي يمثل السعودية سعودي، حتى لو أنه يعني جالس هنا وراكب هنا. يعني بمعنى أصح أنه المفروض يؤخذ من الميدان السعودي أقل شيء 3-4 خيالة، غير الدول الثانية المشاركة، لأنهم هم يعني هم الدولة المستضيفة. وهو أكيد إن شاء الله السنة الجاية ريان ولا نايف ولا خير، أي خيال بس شيء، هذا شيء حلو. أنا أخذ فرصة، عادي أخذ فرصة، غيري يأخذ فرصة، بالعكس يطورهم، شيء جميل. أنا متفائل إنه السنة الجاية راح يكون لنا نصيب من ذا الأشواط بالأمسية هذه بإذن الله. مو هي الفرصة اللي لازم يعطونها حق أحد غير، المفروض الفرصة هاي الخيال هو اللي ياخذها، مو تنعطى له. أيوة. And for people here is really good because you can see how many good jockeys around the world because there's so many. So then it's a good battle. You can see. ترى الموضوع فيه جدل وايد، بس مو مهم كثر ما مهم نعرف من بيفوز بالتحدي. أتوقع أليكس. خيال ذكي ويعرف يقسم الخطوة على الخيل، ويعرف يجيب الخيل على شكل مطلوب يعني متمرس على سباقاتنا وطريقة السباق، وثاني شيء عارف أغلب الخيل اللي موجودة بس بسبق اليوم، وثالث شيء ما شاء الله توفق بالقرعة، ركب خيل زين. يعني إذا أليكس توفق الحين في القرعة مفروض نشوف حاتم تفوز. مع كريستوفر لومير وايفنت مع أوليريكا هومكويست، وهنا أيضا الدخول الذي يأتي في هذه اللحظات النشاص مع شينغولي فولي في هذه اللحظات النشاص. مشاهدينا متابعينا الكرام مع الجولة الأولى في تحدي الخيال العالمي، وفوز لشينفولي مع النشاص المركز الأول، المركز الثاني لباجرة مع كيتلين جونز. But before the race, do you think An-Nashas have a good chance, especially he's 9 old? He's 9 years of age, but he's fresh and he's well and his form was good. So. ممتاز. بدع مرة. ولا واللي يعجبك وشو اللي يجي تبع المخطط، قال بوري الفيديو قال لا. شايف كل شيء. هذا المحترف. هذا شيء فولي كسب العام الماضي ترى اساس التحدي. Try to do the same. Yeah, well, we've had a good start, so fingers crossed. So hopefully. اغلب الخيالة شانسهم ممكن احسن منه بباقي الاشواط، ولكن ممكن من حظه لقام حظك بالك اشترى لك حظه قايم اليوم. But everybody they said you are lucky to have a good horses. Do you? Well, I think I have good horses, but you know, it's about luck and some horses sometimes they're good, they're down, you know. But you have Wildan, you have Mubatan, you have a Dibdiba. I have right now a good feeling Hatem and she come last, so that's no meaning nothing. أنت تتوقع؟ قلت لك هو الآن أقرب لأنه أخذ الشوط الأول، ولكن في خيال 2 أو 3 شانسهم جدا ممتاز، وهي توفيق، أغلب الخيل ممتازة. شوف هو في العادة أي مدرب أي مالك إذا ينزل ريت مال الحصان شوي يتضايق. تمام. بس
ما أحسكم اليوم متضايقين إن رائد نزل ريته؟ لا اكيد نتضايق شوي لان الطموح كان اصلا انه يركب دير تشيرن بكره، لكن زي ما يقولون رب ضارة النافع. بس إذا كان الطموح بهالمستوى المفروض اليوم نقول صعب أحد يتفوق عليه، وصعب ما نشوف منه هالفنش الحين. هنا كل سفير ابن العالم يورب، ومحاولات للدخول من رائد بكل قوة. ابن دارك انجل من الخارج، وكذلك باور لينك. رائد يندفع بكل قوة مع جيليمبوس إلى المركز الأول. رائد بكل قوة يضيف الفوز الرابع في سجله السباقي ويظفر. صج رائد قدر يفوز مع الخيال جيليمبوس، بس قبل السباق محمد لو كان بيده الاختيار ما بيختاره. بختار جويل روزاريو. ليش؟ او اليكس ليش؟ جويل طبعا لاني عارف انا مستواه الركوب، واليكس وهذا لانه مخيلات له هنا وعارفين الحصان. ما عليك. جويل، انت قلت جويل افضل الخيال الموجودين؟ بالنسبه لي الموجودين اليوم ما اشوف افضل. مو شينفولي اللي عم حقق اللقب؟ لا انا اشوف ان جويل روزاريو ما كان ما كان موجود. جويل روزاريو نعتبره من التوب 3 في امريكا حاليا. يعني على الاسماء الموجوده نقول كقائمه خيالات الخيال المشاركين؟ اي نعم جويل روزاريو. لو تسال اي واحد هنا انت بغير كم لك قال يبغى جويل. Nice for me to be here and thanks for the invitation. You know they gave it to me and yeah just it can be any better place than here. بس جويل لحد الآن مركزه ما يأهله يفوز بالتحدي، وممكن نقول جيليمبوس الحين رغم أنه حاليا مركزه ثالث في الترتيب. You have a good horse so far? Yeah, I win one race, so can win the last. So who will win this challenge? Me, I hope. No, That's the plan. You know, everybody they said maybe Shamefoni. Yeah, hopefully we can keep going, you know, and we have a good mount here, so hopefully we can get some more points. Very hard. It's very hard. I'm sitting second at the moment, and if I can win this, you know, it could change everything. Who's winning now? I'm not sure. I just know that I'm running second. Shane might be winning. Shane would be winning, I think, because he obviously won the first, and then Glenn Boss won the second race. So we're all around the mark. You have a good chance now. Yeah, he looks to have on paper. He looks to have a chance. So fingers crossed. النجم الكاسب والله خطير بعد. من اي ناحيه خطير؟ حصان يمشي قريب وفتوحه قوي. مسافه 1008. صالح النجم الكاسب وكلام الخير. مسافتهم زينه هذه. But do you think it's hard to see a female to win this title? Oh, anything can happen. Not at all. That's what I mean. If I come out and win this race, it could change everything. So we'll see what happens. والله إن شاء الله نحن نكسب. إن شاء الله الفارسة اللي عندنا تأدي بس اللي عليها وحصانها الجوزية، ونتوقع يعني إذا مشت على الترتيب اللي أعطيناها إن شاء الله ما حد يضرب إن شاء الله. والشام قادم بالدخول، ولكن كحيلان الخيل يوسع الفارق. ابن موفق يوسع الفارق إلى الانتصار الثاني على التوالي في آخر الأمتار، والجولة الثالثة ذهبت للفارسة كيتلين جونز. ولدن، ألف مبروك. واضح الخيالة كيتلين جونز طبقت تعليمات غيث الغيث الصح، وبعد فوزها صارت على فكرة في الصدارة. بس تتوقعون بتقدر تحافظ عليها؟ لا أتوقع فارس. ليش؟ لأن حنا أهلها يعني ما الرجال قوامون على النساء بكل شيء، فأتوقع أنه والخيل ما تقول عليها ترى، يعني ممكن فارسة، لكن توقعاتي فارس. بس بعد في اللي رشح بوادر خير في هالسباق لكن يات خامس. خيالتها والله ما يا صار راكبه برا سعود سلمان، الشوط اللي قابله جيدها ما قدرت توصل غرة الخيالة، وقفت وانسدحت هنا قدام العالم، ما في لياقة ما في شيء. فارسة اي الفارسة من آخر 200 متر 300 متر قامت تطيح وتقوم على الفرس، لكن الحمد لله الجاي إن شاء الله أزين إن شاء الله. وشينفولي رغم أنه متوقع على الأقل يكون في الميزان، إلا أنه هي العاشر مع النجم الكاسب. Next race still. One race to go. We still could savor
next race. Maybe this challenge will go for the female jockey. Maybe. We'll try in the last race. You are second. Second. Okay. So I need to win. You have to win. I have to win. You will. I will. Or the female, otherwise you will win. This is my best ride, I think. I think so, yeah. Maybe if you win and Caitlin Jones finish last. Yeah, I win. You will win. I need to win. You are leading now. I am, yes. Yeah. But you have to keep continue. At That's least you have to right, finish that's third. right, That's right. So we'll be alright. واضح الفرق في النقاط مطمن كتلن في الجولة الأخيرة مثل ما تشوفون، بس معقولة أليكس مو موجود بينهم؟ What do you think is easy to win? No, if I don't have a horse, I don't want to win. But they said you have a good horses. Who good horse? Who? Tell me who is a good horse. Hatem. Hatem? He will be the Al Nashas. Al Nashas win Crown Prince Cup. Come on, man. Don't lie to yourself. Mubatan. Mbatan, the last time he finished 17. Come on, man. With the same level. Okay, well done. I have. This is my best chance. ولا حتى عبد الله الفيروز؟ هذه الفرصة الوحيدة اللي عندي زينة. بس. أنا إن شاء الله بتكسب. إن شاء الله. إن شاء الله هي الأمل الوحيد. ان شاء الله يكسب عبد الله. فدعوات يعني ادعي له انت لا ادعي لك ان شاء الله يا رب. ادعي ولد البلد بعد كمان. اي والله يعني فعلا تو الحين قال لي ابو سلطان لو الفرصه كسبت يعني لو يكسب خلاص ياخذ الجائزه. لازم يكسب. حبيبي شوف أقول لك نقطة. حصان الخيال اللي معه حصان زين بيصير أفضل خيال. وهالكلام ما حد بيختلف عليه، لأن حتى جوي لحد الآن ما فاز ولا في أي شوط في التحدي. If I win, how much I get? You will win almost. You will have 10 points. 10 points. So maybe you will finish third. Yeah, well, I take third. Better than nothing. Exactly. Yeah. فيما الحضور قادم من غساقة مع ماري فيلون من فرنسا. غساقة إذا ابنة فيرستيفنس تتقدم بقوة. غساقة بشعار أبناء ابن محمد ابن عبود القحطاني على خط النهاية. غساقة إذا بطلة لهذا الشوط وبطلة بقوة. جول روزاريو قدر يفوز بس صار ثاني بدل شين فولي اللي أخير في هالسباق، بس اللي خذت البطولة كاتلين جونز. Yes, I mean it's amazing to see a female. I mean Nobody expected a female. Yeah, That's great. Because most of the time we are male. So they say here men are stronger. I mean, like I said, it was great to see her win, and if I was not the winner, قادر يطارد ابن نايت اوف ثندر، فيما محاولات ايضا للدخول من ماي فرانكل. ابن فرانكل بشعار الاحمر. الامتار الاخيره دوميغو يدفع بقوه. قادر هو الورقه الرابعه. في خيل قويه طبعا وياه، بس ان شاء الله يكون يعني من المراكز المتقدمه. ممكن ايضا انا قلت لك الراسين الخيل الاحمر يوم كبير وتعرف لازم نشارك بالخيل اللي تقدر تشارك باذن الله، ونسال الله التوفيق. قادر كنتوا تبون حكايه السعوديه. اي نعم. فاقول يعني اليوم المفروض انه يغلب هالشوط. ان شاء الله، بس اول مره يركض على هذه الارض العشبيه، فان شاء الله تمشي معه. ممكن حصان الفوزي ناس انه بعد يدش معاهم في الحسبه، وان شاء الله شوط حلو، ولكن اقول ماي فرانكل هو المرشح الاول في الشوط. والله طول عمره اتوقع مع خيل زينه، ان شاء الله اتمنى انه يفوز، لكن مع خيل جيده. اليوم الوزن في صالحه. اي يعني ترى الفرق 5 كيلو، يمكن ان شاء الله انه
بيرجع انتصارات. والله صعب انك يعني ترشح في هذا الشيء، لكن انا عجبني رقم 10. انا اتوقع انه هو اللي بيسويه اليوم، اتوقع. I would like, because you know the handicap race means normally all horses should finish on the same line. Handicap, you know what I mean? All horses. So now the problem, I don't know. There is 14 outside, you know, in the gate, so he has to be covered. So we'll see. Olivier Pellier will do his best to be covered. And مع ريكاردو فيريرا هنا البرتغالي ريكاردو فيريرا يدفع دوميغو بكل قوة، أحد أبرز الجهات المرشحة. وهنا الدخول من لودريل يأتي بكل قوة في هذه الأثناء، يدفع بقوة مع روران توماس. هنا ينطلق بكل قوة لودريل، ينطلق بكل قوة ويسجل الفوز في الشوط السعودي الدولي برعاية مصرف الراجحي. I told you, they should finish all those on the same line. It's handicap race. If the handicap is good, all horses should finish on the same line. Now, traffic problem, jockey problem, horse no good condition. But my horse in good condition, I have a nice jockey. So today, inshallah, the God with me. I was very happy to ride Lauderdale because he's 1 more years and he's more relaxed. So maybe for King Shala, he need to take experience to traveling to see another race course. And it was, if you see the video on the ring parade, it was a little bit exciting. So maybe it was a good thing to be on the back to Lauderdale. But we are accept that Olivier Pellier with King Shala, he should win. Do you think he's late a little bit? Yeah, but he has 14 outside. He has no choice. You have to wait. You know. The draw completely outside. So the draw 14 is not big help for him because he need more pace. But in fact, you know, before the last turn, you know, I just take a little bit of time because I've not power to go around. And then after he finished well, I know he have a good turn of foot. The last 300 meters, I know he have a good turn of foot, and he's doing very well. But I'm very happy for Qatar for a long time because many success for this table also, and for Qatar is very good. For first time opportunity to come for the Saudi Cup, 1-2 is great. انتوا بس شفتوا شلون كانوا جايين على النهاية؟ وحتى خط النهاية بين ماي فرانكل وقادر كان خطير بعد. حاجة قد كذا تخسرك الفوز. وش الحاجة اللي يعني خسرت ماي؟ أنا أتوقع أنه ركض ممتاز وجوكية سوى اللي عليه، لكن أحيانا تجي الرياح وما لا تشتهي السفن، وما كان يعني ما طلع من الاسترد كويس. It was good. I mean, he didn't have a good break right away, and that's maybe a little more later at the end. But I mean, he tried hard. He ran really good race, even without breaking slow. ايش صار مع قادر امس؟ ليش طلع قدام كذي؟ بوابته 11 يا يقعد اخير يا يطلع قدام. فكان شيء مخطط له. اي والا انه بيصاد يعني 6 7 وايد، فخلاص جيم اوفر. واذا قعد اخير وراحوا سلو بعد ما بيقدر يوصل. اخر شيء تعب. اي طبعا. هاي اللي خلاه وايد يعني يسوي درفتنج. اي تعب. بس التعب أثر على من اليوم. He's just not feeling well. He never switched leads and he finished the race lame. He was very sore. Yeah, but you know, coming in like at last. Yeah, that was a bit confusing for us. Yeah, disappointing and not just disappointing, was confusing. Yeah, no, but I have to dismount in the track. He was lame. After the race, he was lame. You know what? Was very sore. And was it because of the race or that was before the race? Before the race there was on about maybe not running. So he had a problem a week ago. Okay. And with the race and he just never felt comfortable. Yeah. He finished very sore. I have to dismount in the track. He was lame after the race. وهذه أبدا ما كان ويا لودردل اللي صدق استحق إنه يتوج بالشوط السعودي الدولي. It's amazing, you know. I'm very, very glad. I will remember this day for long of my life because first time in Saudi. It's this amazing weekend. So I'm very glad for my team and for my owner.
ومثل ما تعودتوا كل سنة نشوف شيء جديد. كاس المنيف اليوم بنسخته الأولى، وفي هالشوط بتشوفون نخبة من خيل العالم. عند الكوع الأخير ما عجبني طلوع طلاب، ولا طلع من البداية. طلاب هنا يبدأ إلى المرتبة الأولى مشاهدينا الأعزاء. سوكو فرنسا في المرتبة الثانية، المطاردة من قبل فيرست كلاس في المرتبة الثالثة، فتح دولوب في المرتبة الرابعة، بداية 400 متر الفاصلة تيمة في المرتبة الخامسة. هنا يبدأ التقدم سوكو القادم من فرنسا، سوكو فيرست كلاس في المرتبة الثانية. هنا سوكو في المركز الأول وفيرست كلاس عبر المسار الخارجي. يبدأ التقدم بالعطاء المميز فيرست كلاس الدرجة الأولى ويصل أولا إلى خط النهاية. والله هو فاجأ، من ناحية فاجأ عز الله فاجأ، لأن دخوله من بين الخيل جبار. هذا مرشح من قبل أسبوعين، جاي من قطر الله يبارك فيه ماخذ الداربي. ما شاء الله حصان طيب. كنتم متفائلين قبل لا تجون؟ والله الحمد لله متفائلين، معنا أجواد قوية في الشوط. وسوكو كذلك حصان طيب، والمتهم الأرضية. الحمد لله أركض زين، تقدر تقول آخر مشاركتين له حظوظه سيئة شوي مع الفارس، مع أنه الحصان الفارس دائما يركبه، لكن دائما يتأخر في الطلب على الفينش، المفروض كان يتحرك بدري. طبعا فارس كبير ما أقدر أقول لك هو خطأ، لكن يفترض كان يتحرك بدري، يعني نفس في التحضير كأس رئيس الدولة في أبو ظبي لما اليوم بعد تأخر في نفس الشيء، تأخر في الطلب. أول ما دخل دغري كان على رأس الخيل. إيه على رأس الخيل، لكن في الطلب النهائي قصدي أنا المفروض كان يتحرك شوي بدري. أي نعم، يوسع الفارق بينه وبين الخيل. كانوا على ركز الأول. إيه صحيح. أنتم تخافون منه؟ لا طبعا ما نخاف. ما تخافون منه؟ ما يخرعنا أحد. جاكم الخيل. كسب. فاجأنا صراحة. استكراس. إيه ما كنت حاسب حسابه، يعني من ضمن التوب 5 و حصان ممتاز ما شاء الله، فينش قوي. اللي ساعده ممكن بيس الشوط، تحكم في البيس طلاب، مشى البيس برغبته وبطأ الشوط وأعطى الأفضلية للخيل الإماراتية والفرنسية. والله شوفها طول عمر الخيل هذه اللي كسبت اليوم، يعني خيل طيبة. نعم خيل طيبة وخيل أبطال، يعني ما في كلام. سوكو بطل وفيرست كلاس، هذه خيل ما هي بسيطة، يعني سوكو أعلى حصان ريت، وحصان بطل اي نعم قطر. اي نعم خيل قوي وضرغام ما قصر اليوم، يعني هو لو لاحظت ضرغام مع بداية الدغري سكروا عليه. يعني ما لقى كلير واي عشان يقدر يدخل مع الخيل الأولى، لكن ولله الحمد. لو حصل الطريق الصحيح والله كان ممكن يجي ثاني ينافس صراحة، كان ممكن ينافس أول. والله ما تدري، بس لكن بطريقة السبق وسيناريو السبق شفنا اليوم كان عنده الفرصة انه يجي ثاني وينافس في الاول، لكن في الاول والاخير نقول الحمد لله انه على الاقل في الثلاث مراكز الاولى في الراية السعودية مرفوعة ولله الحمد. الف مبروك لهم، يستاهلون. ومن منيف العبية 1000 سؤال، وبعد دي ما ظن باقي كلام. ممثلة المملكة العربية السعودية هي الأخرى متواجدة بالإضافة لجروس جاك والانطلاقة. هكذا أيها السيدات والسادة مشاهدين الكرام ينطلق كأس نيوم أولى أشواط النسخة الثالثة من أمسية كأس المملكة العربية السعودية، كأس السعودية العالمي. وعلى المتوقع في الأمام مباشرة أعلى التصنيف الياباني مباشرة في المقدمة لدينا أوذريتي بقيادة رائعة جدا، وصيف كأس اليابان. منطقيا الشوط الأوثوريتي، منطقيا بالتصنيف يفوز، منطقيا لازم يواصل. بيريلا بوبو على هذا القدوم،
لدينا قدوم، ولكن شوف الياباني لغاية الآن في المقدمة بهذه الخطورة. أوه بو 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 بو. نعم وحش الوحوش، الوحش أوثوريتي الياباني، وصيف كأس اليابان الذي بالفعل كان وما زال البطل القومي هناك في اليابان. الشوط الأول الصراحة كنت مرشح اليابانيين، بس كنت مرشح أكثر حصان أمريكا اللي طاح. كنت مرشحه أكثر، حصان كسبان جروب 1 وجاي ثاني وجاي ثالث، يعني حصان مؤشراته زينة، بس ما الله أراد له اليوم. بس ترى كان متوقع، اليابانيين متوقعين. It was expected that we will see that one, but what we did not expect that we see him in a front. Yes. Yeah? Yeah, usually he used to run in a 4th or 5th position. But you know, today the ground is good and the fence is on the inside. And it was a short distance for him. Yeah. I knew he could stay the trip. So I didn't want a slow pace with him, stuck in the traffic. So I let him go. على مستوى العالم كان مرشح الأول بفارق بعيد. بالضبط، ويمكن هالشيء اللي خلاني نوعا ما أتوقع أن كاسبر يقدر يكون ثاني معاه. لازم تتوقعين الشيء اللي عندي، لازم تتوقعينه. فاجأتني. مفاجأة على مراكيضه الأخيرة، مو مفاجأة على الريت اللي هو جاء منه برا. فهنا المركض الأخير كان المركض الأول في السعودية من سابع وكأس الملك. كان تحضير. كأس الملك حل سابع. هو كسبان جروب 2 وجاي ثاني في جروب 1 في ألمانيا، وراح الديربي الألماني جاء رابع. الديربي الألماني يختلف عن بقية سباقات ألمانيا من وجهة نظري، انه يضم الخيل الألمانية وغيرها، خيل أوروبية اللي ما تقدر تقدم نفسها في الديربيات الأخرى. يعني أقول الحمد لله على نتيجته، والحصان اليوم هو اللي يفترض يتوج، لكن هذه أرزاق يوزعها رب العالمين. الحصان ما حصل طريق، ولا اليوم هو يعني مو أنا اللي أقوله بالحالي، الجميع في النادي اليوم يقول حصانك هو اللي كسبان، بس ما الله أراد. لكن مع الأسف الآخر كان أقوى منه، وزيد كريستوف لومير. يعني اليوم على حسب ما شفنا كريستوف يعني جاء في تجهيز، هو خيال عالمي، ما واحد ما عنده ما يقول فيه، وكان تجهيز وحضور ممتاز جدا. الشوط الثاني خلينا نتكلم، كنا نتوقع اللي هو نافال كرون، ولكن هنا المرشح الأبرز طار بهذه الصورة. لدينا نافال كراون من خلف فرانكي دي توري في هذه المحاولة على ما يبدو لي. لدينا هابي باور، وبالتالي صراع كبير. الياباني في محاولة للعودة من الداخل، ولدينا أيضا قدوم من الخارج قوي جدا لي أيضا الفرس سوغلين قادمة البطلة اليابانية. صراع ياباني. أوه بوب على هذا الصراع مع هذا القدوم. نعم البطلة اليابانية هنا لا تعاني. بس شنو اللي صار؟ معقولة نيفل كراون يكون مركزه هني؟ اي كان ترتيب 11 ومن بعد يعني جاء، لكن ما كناش نتصوروه. يعني انا واحد من الناس ما كنتش يعني نتصوره يعني باش يكون السباق بالحاله هذه كيف. الدولفين علامة استفهام صراحة. إيه ما قدم أي شيء، كان ماشي مرتاح، وبعدين خيل تختلف، يجيها سباقات قوية، يجيها سفر يأثر عليها، ما يبان إلا إذا ركضت. في أشياء قليلة تبان في الخيل ترى، ولكن إذا ركضت تبان الصورة الأكمل. حد كان متوقع أن اليابان يسجلون ثاني انتصار في هالشوط؟ ما كنت مرشح بكل صراحة نقولها لك. كان مفاجأة. بالنسبة لي أنا كانت مفاجأة. She finished second in the group 1 in Japan. She's a good filly, but last time the ground was very heavy, so she couldn't perform very well. This time we had a good race on the inside, and when I put her out, she reacted very well. She had to fight at the end, but she was very generous, and it's a great performance from her. الصراحة كنت أتوقع اليابانيين. أنا شايف الحصان هذا يشتغل اللي كسب، وقلت للعيال قلت حصان الياباني اللي في الشوط الثاني بكرة له كلمة، وفعلا سواها. لو بنجيكم قبل الشوط بترشح اليابانيين؟ برشح الياباني، أنا شايف شغله. ليش؟ لو شفت الخيل بالعرض بدوك خيلهم فارقة،
والله صحة خيل، شعرته لمعة، تحس يا أخي أصلا تشوف الحصان ولا الفرس اللي عندهم يا أخي تحس إنه مبسوط أصلا، إحساسك يقول هذا مبسوط جاي. الشوط الثالث ثلاثية المقدمة والصدارة، سيتي فوليش يبدأ التقدم. توقعتوا هذه اللي بيصير؟ اليابان هنا هاتريك، اليابان التقدم لليابان، هنا التقدم سيتي فوليش هنا يتقدم بدرجة 112. اليابان تسيطر على خط النهاية، كأس البحر الأحمر يعبرهم، هنا الأجمل هنا الأكمل بتصنيف جروب 2. ثالث الهاتريك لليابانيين، نفس الكلام، ما في شيء غريب. صح ما في شيء غريب، بس ما توقعت انا خير جودالفين تركض صراحه. الشوط هذاك توقعت الجودالفين، عندهم 3 روس كانت في الشوط احسن خيل. شوف انا اقول لك ممكن جودالفين تلخبطوا يمكن عشان خيالهم، تعرف انه ما خيالهم رقم واحد. اليوم عندهم 3 اسماء، حتى لو 3 اسماء يبقى الخيال رقم واحد عندهم، ما قدر يجي عشان انه نتيجة كورونا او فحص كورونا. الخيال ما بيشيل الخيل. He ran good, yeah, happy with him. Yeah, but we expected a win, and even the winner was too afraid from you today. Yeah, the winner was very good. The ground's probably a bit fast for him, Siskany, but he ran a good race. I'm very happy. Before the race, you were afraid from Siskany? Yes. Yeah? Sure. But I don't know. I don't know what happened to him. I was in front, so I couldn't see And you don't anybody. care, actually. Am I right? Absolutely. And what was your instruction to beat him? Yeah, so it's in front. The race leads all the ways. Yeah. It's our tactics because against Siskany. Siskany, yeah. Yes, that's right. But you know, he's kind of a one-pace horse. Yes. And today, same than Authority, he was very comfortable in front. I could go my pace. Yeah. And at the end, there was no contest. Maybe it was good tactic. But we were with him, we were very close. So Yeah, that's why I'm asking. Yeah, maybe. I couldn't tell. I don't know. الصناعة السعودية قادمة، ميدن KSA، التوفورلونج الفاصلة، صراع الإنتاج السعودي، قادم أوكو المبير كذلك بالدخول من المسار الداخلي، متبشر قادم متبشر، أوكو كذلك بالدخول، أوكو هنا يبدأ بتوسيع الفارق، لعبة الطيران قادمة، كذلك أنا الأوان يبحث عن تحديد المسار، أنا الأوان. دائما نقول يا ليت الخيل تحكي. من اللي رجع ان شاء الله انه يرجع الاسطبل الابيض كما كان. رجع أنا الأوان، من اللي غاب ورجع الأبيض، عاد الأبيض في أي أمسية عالمية، ولدا لهذا الانتصار. أنا الأوان. شوفي دائما المحب لك لازم يلومك. ليه؟ لانه من محبتهم للاسطبل الابيض، من محبتهم للملك عبد الله يرحمه، من محبتهم انهم يشوفوا الخيل اللي كانت موجوده في الاسطبل الابيض تنافس انها موجوده. صح. كل هذا الحقيقه يعني اعتز فيه وافتخر فيه وسعيد. يعني لا تفكرين اني ازعل من عتابهم او ملامهم، لا بالعكس، لانه ما يعاتبك واحد الا محب لك. فعشان كذا انا اتمنى يا رب ان شاء الله نرد لهم شيء من الجميل لهم. طبعا تعرفين يعني آن الأوان عنده مشاكل، عنده حصان كبير في اليد، فيعني له وقت معين سبحان الله، واليوم الحمد لله اللي طلع في هالمظهر. تفاجأتوا في آن الأوان اليوم؟ ولا لا كان شيء مدروس له؟ لأن الصراحة فوز آن الأوان اليوم محير، وأنا أتوقع كل اليوم المجربين والملاك اللي مشاركين قعدوا بس كذي يطلعون. أتمنى أن تكون دائما مفاجآت لهم زي كذا إن شاء الله. لكن آن الأوان طبعا من يومه صغير وكان من أفضل الخيل اللي كنت أحس لها بمحبة. لا شك الحقيقة قلت لك إنه في عندهم مشاكل الخيل، ولهذا الحقيقة أتصور إن شاء الله يا رب إنه على الأقل يكون مدرب بدن لقى علته الآن ولقى مشاكله وإن شاء الله نحلها. إيه هاي لازم نسأل بدن فيها. إيه لازم. أول ما جاء للأمانة كان إنه إيش نحسب حصان سريع. اليوم نشوفه شلون جاء عليهم شوي مع كاميلو،
اخر شيء فرق عنهم راحه. اقول لك على شغله تكتيكال الشوط والله تكتيكيا صح. اخيرا يعني شوف انا اخيرا والله اخيرا يعني شفنا كاس الوفا، كاس ولي العهد، كاس الملك. الابيض تلقى عنده 4 رؤوس، 3 رؤوس، 5 رؤوس، اليوم 5. زين نفع التكتيك اليوم. في اشياء غلط كنت قاعد تسويها من قبل؟ لا. في كل شوط شاركتوا فيه؟ في كل شوط لا. يعني انا كل شوط اشوفه اقول يا ربي ليش كذي يصير؟ ما هو كذا، اول شيء انت ما تدرين ما يهمه مثلا، ما يهمه 1008 1006 حصان، لان الخيل المستسنه عندنا قليله، فاقحمته في ال 2400 واقحمته بمسافات ما هي بله، ولكن يؤدي. حصل ثالث في كاس الامير محمد بن سعود، وحصل سادس في كاس ولي العهد، لكن انا عارف اني انا ظالمه في اني اوديه في اشواط ما هي بمسافته ليه؟ عشان اغطي الشوط. بامر الله عنده ظروف سمو الامير عارفها، وان شاء الله انه في بعد الايام هذه ان شاء الله بعد السباق هذا ان شاء الله انه بنخلص من ظرفه. واليوم بدن صاد شعبة آن الأوان. هو حصان اخر 100 متر يهدي، يعني اذا طلع قدام يعني مشى من ال3 الاوائل ل4 الاوائل، كان اذا وصل 100 متر الاخيره كان ينزل مستوى. فاليوم اللهم اليوم سحبت له الشوط، انا اللي متعود اني اطلع له 3 رؤوس كلها تخدمه، كل ما وقف واحد يمشي الثاني. اللي ما شاء الله تبارك الله واللي يعجبني واللي انا مطلعه انه يفطس الخيل اللي هو متبشر، والحمد لله حابب المركز الخامس. فطس الخيل ايه، وفطس خيل يعني كان المفروض اليوم نشوف منها اداء وايد عالي، وحتى يعني ما يكونون وايد دروب من بعض. شوف جميع الخيل المشاركه اليوم ابطال الميدان السعودي، لا في العمر 4 سنوات ولا في الخيل المستسنه، لكنك تجيهم اللهم لك الحمد في شوط مثل هذا كلهم مجتمعين وتكسبهم، هذا شيء انا اعتبره انه انجاز لي ولثقتي في حصاني آن الأوان، من غير قصور في اللي ركضوا كلهم ابطال ولا غبار عليهم، وكلهم اللي ماخذين جروب 1 واللي ماخذين جروب 2 واللي ماخذين جروب 3، يعني ما شوط مره كان قوي. الوزن كان عامل جدا مؤثر عشان آن الأوان يوسط هاي الخيل اللي شفناها. كل شيء شوفي غير مهم، كل الاسباب اللي يحطونها، المهم انه يكسب. صح. يعني الفرصه اللي اليوم اعطت للخيل كلها. تعرف الفوز في هاي اليوم يعني يكفي كل الناس اللي تحب الابيض ان هي تقول خلاص هاي الفوز يكفينا عن الموسم كله. اتمنى انهم يكونون مثل رايك، لكن هم يمكن شوي بيقولون ما يكتفون بالشيء هذا، وانا بالعكس سعيد فيه. يعني نحن يجب ان نتحمل المسؤوليه، يجب ان نقول يمكن قصرنا، لكن في ظروف معينه يمكن مرت على الاسطبل الابيض. اتمنى ان شاء الله انها تنحل هذه المشاكل كلها، اتمنى يا رب ان شاء الله انه يرجع الاسطبل الابيض كما كان. لكن حقيقه اليوم اختدوا يعني احنا لما نطالع لا نطالع على السباقات اللي كسبناها بس، لا، هل في سباق كبير ما كان الاسطبل الابيض موجود فيه؟ لا طبعا. اذا معناها ان نوعيه الخيل الموجوده في الاسطبل الابيض تأهل انها هو يكون موجود وتكون جيده. صح. انها تكسب. يعني انا ما ابغى اقول مثل واحد كان يقول انه اذا كان في حصان واحد يكسب ليش الخيل الباقيه تركض؟ عرفت شلون؟ فما ودي اقولها لانه احنا بنشوف الان يعني في 15 راس اللي يركضون وهو واحد اللي يكسب. صح. فيعني اتمنى يا رب ان شاء الله انه تتحسن الخيل. كان سبق جدا يعني صورة مرة ممتازة عن الانتاج. انا لو قدم مستوى ممتاز. بدنا السبيعي وكمليو توجوا موسمهم بهالسباق. وإذا بنتكلم عن الإنتاج، اليوم كاس عبية بنسخته الثالثة. تعرفون شنو يعني أغلى كاس للخيل العربية بالعالم؟ نسختين بإنتاج وتوقيع اسطبلات الخالدية، هذه غير عن مشاركة RB Rich Like Me اليوم. والأرضية مختلفة، الأرضية وايد أغزر من الميدان، فنشوف إن شاء الله. شنو ناطر بالضبط تشوف فوزي اليوم؟ لأن إذا عرفت الأسماء اللي موجودة في الشوط بتقول الأقرب خيل الخالدية ولا نشوف أحسن؟ والدخول كذلك من هيدي كرير تلال بلغة الميلادي أنا كبيرهم، والدخول من قبل هادي دير كرير تلال بلغة المعلمي أنت أستاذهم، لكن هادي دير كرير إلى خط النهاية أولا.
حرام اللي صار على اللي شفناه من تلال هالموسم. صعب نقتنع انه مو اقوى حصان، وأوليفيه بيليه اتوقع انه حاسب حق كل متر عشان نشوف اللي صار. واليوم هادي دي كارر زعلنا شوي. ليش؟ الشوط يعني كان محسوم المفروض التلال. محسوم؟ ليش محسوم؟ يعني كحصان سباقاته كواليتي عالي، دم عالي، يعني ما شاء الله تبارك الله. بس اخواننا القطريين يستاهلون، يعني ما راح بعيد الحمد لله، راح قطر، وقطر كلنا خليج واحد وكلنا بالعكس يعني حصان القطري ما كان مرشح قبل الشوط؟ والله شوف، يعني انا اتوقع حصان البحرين احسن من حصان قطر. اربي حصان فاخر، ودم مراكيض الميدان، طلع بدري، ودم مراكيض زينه، طلع بدري اليوم. هو ممشاه كذا، ما في واحد اثنين، ممشاه كذا. بس المفروض الاسطبل الخالديه يعني يكون قاري الشوط اصلا من قبل، يعني معروف اربي يطلع قدام. يعني يا اخي انت احفظ خيلك او طلع مع حصان قدام، يعني ما شاء الله تبارك الله. خلوا بس تلال الواحد اللي يمشي. بس قطر من اول مشاركه جاوبت عن اسئله منيفه بعبيه. باينهرست يتقدم، النادر قادم، وكذلك كونسليري الحذر من القادم. سيكيفو باينهرست يتقدم من الولايات المتحدة الأمريكية إلى أراضي الجنادرية. Yeah, no, it's a great accomplishment. Yeah, the horse ran great today, so it was really nice. We made a good trip. You expected this one before the race because you know all the races today were too difficult, but especially that race, it's very classic and very important. So just tell me, did you expect this one? Well, we were expecting a good run from him. I mean, you never know what can happen in a race, but. Obviously, his trainer brought him here because he thought he had a great chance, and it was the case. Yeah. Who was your competitive before the race? Well, all of them. كلهم أكيد، بس النادر عندنا شيء غير. ضرب نخبة خيل 3 سنوات. نخبة خيل 3 سنوات، في خيل عند الجودلفن درجاتها 114 حصان، وهذا كينج مان ما شاء الله حصان يعني حتى وقته دقيقة و38 وشوي. حصان بطل ما شاء الله تبارك الله، يعني حصان جروب، هذا يفتخر في السعودية. النادر سوى سبق كبير رابع بينه وبين الأول، ما تجي طول ونص. ديربي السعودي. اي بوبا فارت، واير تو واير. والله بصراحة شوط قوي مرة، يعني ما هو بسيط. الشوط كان ديربي صحيح. حتى الزمن أنا شفته مو بسيط ترى، الزمن مو بسيط. والنادر والله ركض، وكان أمنيتنا أنه يجيب الأول صراحة، مو بأنه أكيد إنتاج السعودية. إنتاج سعودي وطاقم سعودي كامل من إنتاج ومدرب وخيال، وما قصر تراها. جاء رابع اليوم الحمد لله مع نخبة خيل الإنتاج. لا بإذن الله إن شاء الله. والسبق مخدمه شوية، الظاهر إنه مسكر عليه شوي، لكن يجي إن شاء الله بإذن الله يجمل. ومع كل دي اللي صار، النادر فخر الإنتاج مهما صار. اليابانيين اليوم غير شكل، اليابانيين اليوم جايين على الهادي. يعني اللي بنشوفه بعد اللي شفناه منهم ما بنقول غريب. دانسينج برنس هنا توسع الفارق. الأميرة في هذا المساء وذ كريستوف لومر، والانتصار الرابع في هذه الأمسية. الله على اليابان في هذا المساء، 4 انتصارات و4 انتصارات لهذا الخيال. First thing I should say, what are you doing, man? I don't know. Huh? I don't even know myself. Yeah? And we say mashallah because 4 races and a huge and a huge day like this is something. Yes, really something I can't realize now, but I'm very happy for the horse connections. You know, we all work very hard every day. And when you can succeed in this kind of event, it's just amazing. So, you know, sometimes it goes wrong, but today everything... It went very well. Yes, everything was in our favor, so
we have to enjoy this moment. هو الخيال هذا من 2010 أو 2008 مع ساندي ريسنج اليابانيين اللي كسبت فرصهم الشوط الثاني اللي هو سرعة العشب يروح عندهم، فصار بينه وبينهم يعني علاقة كبيرة يعني سباقاتهم وذا، ولا هو فرنسي هذا حتى أكثر من مرة جاء ركب في الميدان السعودي. فلو نشوف اللي كسب طال عمرك دانسينج برنس تمركزه ووضعه، حصان 6 سنوات قدم سباق جدا ممتاز، وهذه ثاني سنة يكسبونها اليابانيين يعني. كنت مرشح الياباني انه يحصل على الشوط الرابع في الأمسية؟ لا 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 ما كنت مرشح الياباني، ما أكذب عليك، ما رشحت فيهم ولا واحد. اليابان اليوم عمل شغل صراحة ممتاز، خيل قوية صراحة، خيل اليابانية. دانسينج برنس واير تو واير بدقيقة و10 حصان بطل. I'm surprised he won so easily because you know there's some specialists on the dirt, especially short distances in America and everything. So I'm quite surprised by this performance. والصراحة بعد اللي فاجأتنا بمستواها اليوم سانست فلاش اللي قدرت تكون خامس. مع محمد الحبيب تدريبات سلمان المنديل اسطبل الشاكرين، بارك الفحان المنديل وابنائه. كان مرضية النتيجة؟ مرضية فوق مرضية، بعد فوق مرضية طال عمرك. الفرس كل ما صارت 1004 1006 رياح لها، ولكن 1200 بتحقق نتائج، بس مو مثل خيل، انت جايك طيارات يا اخي. وين والله خيرنا ما تلام. ما قصرت للامانه في الشوط مثل هذا وتحل خامس، ما شاء الله عليها تبارك الله. هي فرس طيبه لكن مع الخيل ومع حصن وتجي خامس نعتبره انجاز له. اكيد انجاز، يعني لا تقولون ما كان المفروض نشوف مرتجح. مرتجح اليوم غيابه صراحه علامه استفهام، وكذلك فزاع ما قصر، فزاع اعتقد انه جاء السابع سادس او سادس، ما قصر، لكن مرتجح اليوم غاب. والله توقعت للامانه، انا قلت من البدايه، قلت لو بيصير فيه حصان بيكون مرشح، أنا بعتقد أنه مرتجح. بس مرتجح وينه؟ هذا السؤال. امبلومرود هذا هو الطريق إلى السعودية، الطريق إلى الرياض، الطريق إلى المجد، السعودية مجد، السعودية يا سلام عليكم يا السعودية. مكاني والزمان زماني، هذا مكانك السعودي، هذا مكانك السعودي. جنون، سيطرة، هيمنة، سعودية كبيرة، إنها السعودية العظمى يا سادة، إنها العظيمة. أمان ربي عليك أمان. أي فخر، أي جنون، أي إمكانية. يمكن إلا أكيد مسح كل شيء، عطانا توهج جديد، حافظ على كأس السعودية أنه يكون بالسعودية. أصلا ما كان مستحيل، رفع راسنا فوق، وهذا السعودي فوق. من أول نظرة، من أول قرار، من أول كل شيء. حصان خيل سعود بن سلمان مثلتنا أحسن تمثيل، وأشكره وأرفع له الراية والعقال. سوى اللي ما أنت تسوي. أنا أعتقد أن الأمير سعود إن شاء الله إذا استمر بالطريقة اللي هو يدير فيها برنامجه الآن، فإحنا حنقدم شخص آخر للسباقات الدولية بحول الله. تعرف أول شيء فكرت فيه لما شفت امبلمرود؟ تذكرت كلامك يوم قلت لي لا لحين ما خطط حق كأس السعودية. يمكن صعب علينا اليوم لما نشوف هاي الفوز نقول انك ما كنت تخطط حق هاي الكاس. احنا كنا مخططين لكأس السعودية من شرينا امبلمرود من المزاد، انهم يعرفون وش اللي ينتقونه، يعرفون وش اللي يشترونه، يعرفون شلون يجيبونه. قلنا هذا اللي ان شاء الله بيروح كأس السعودية. ما شاء الله. مع أنها طلعت قصص وايد حزت اللي شريت هاي الحصان، صح؟ وأنا كنت موجود يوم الموضوع المزاد زي كذا، وإنه انشرط أتوقع 1,300,000، فقاعد تداولون الناس إنه كانت المشترى مجاملة، لا كأنها مجاملة أو مدري إيش. هل هاي الحصان كان يسوى؟ شنو شاف الأمير سعود بن سلمان في هالحصان عشان ياخذه؟ عندي فضول صراحة أعرف القصة. أنا قلت لفراج
قلت خذ الحصان هذا بأي مبلغ يكون. من لما شفته؟ في المزاد. قلت خذه هذا إن شاء الله بيبين بعدين إن شاء الله. المرسوم واقف أنا وفراج في المزاد، قال خذوه ولا يرجع بأي طريقة خذوه، قد ما يوصل خذوه. اليوم أثبت إنه كواليتي. يستاهل. نعم يستاهل المبلغ اللي اندفع فيه يستاهل. بعد مركاض الطايف في 16 طول أو تقريبا أو أكثر، حصان برز نفسه من البداية. اتفقنا كلنا ان هذا ان شاء الله هو اللي بيمثلنا في السعوديه. شنو شفت في هالحصان؟ الحصان هذا ولد امبلم رود. هذه الحصان يعني ما شاء الله جسم الحصان، كذلك دمه دم ابوه وامه، يعني امه بنت بزنانديني. واكيد يعني انا عندي اقتناع ان الام تأثر أكثر من الأب، لكن هو ما شاء الله جمع الأب والأم. صح. والحمد لله يعني أنه حقق المطلوب منه، بس برضه إنه على أعصابنا. صح إنه نقول بس هذا شوط كبير اللي هو دخله، وحنا كنا على أعصابنا إلين طق السترد يعني، وإننا على أعصابنا. البوابة هذه نقطة، النقطة الثانية متأخر مرة، يعني بعيد متأخر. ايش اللي حصل له ما ادري. كنت على اعصابك لان كنت ما تعرف شنو بيصير في الشوط، ولا كنت على اعصابك لان كنت ما تعرف من اللي بيشيلك صج في هالشوط، امبلم رود ولا ميكينج ميراكلز؟ لا ميكينج قايل لهم من يوم تاهل، قلت ما يكسب، لان ميكينج يروح 2000 او 2000 او 2400 او اكثر. بس 1800 قريبه عليه، فمن اول احنا متفقين. وانا قلتها لالكس. قلت لا توني بقول لك ليش ما غششته؟ ليش خليته يختار ميكينج؟ قلت لالكس انطعتني اركب امبلم رود. No, I just make mistake, you know. That's all. Why? You don't usually make mistakes. Why? أنا بقول لك ليش. شوفي يوم كاس الملك، يوم كاس الملك شاف أمبلم رود مع هذه الخيل اللي جاي من برا كمان. كسبان قدام الخيل كان طمع الولد. قال بدي أنا هذا. الامير واللي بيشغل امبلم رود والامير ونحن وفراج وكلنا هون بنقول له اركب هذا، هو يقول لا. غريب. اي غريب. قلت يا الكس انطعتني اركب امبلم رود، ميكينج ما يروح المسافه هذه. قال لي لا انا ابي كذا. قلت I just make mistake, you know. لا في شغله واحده. إيه؟ اول شيء هو انا على ما اظن في عنده خوف شوي، وبعدين هو حسبها. هو طبعا من امريكا الجنوبيه، خير امريكا وخير اليابان وخير هذا بتطق ستارت وبتروح ماشي من الاول. فجاء الخيال الثاني انا اخترت راموس. يعني كان في خيالين اخرين حتى قالوا لي. ليش اخترت راموس؟ قالوا لي خيالين من خارج المملكه وكذا، قلت لا ابي راموس، لاني مقتنع ان افضل خيالين في المملكه ما شاء الله اليكس وراموس، هم اثنين ما شاء الله، يعني هم افضل اثنين. ومركاضهم بالحصان يريحني يعني. صح ممكن احيانا يخسرون، بس يخسر بسبب، ما يخسر انه يعني هو يخسر الحصان. في بعض الخيال الله يهديهم يخسر الحصان، ما اقول انه يبغى يخسر، بس يمكن يكون قل منه او كذا. لكن ما شاء الله يعني راموس يوم ركب يعني راموس ركب امبلم رود من قلب. من قلب. Let me tell you something. I never scared about the jockeys. I just respect them. The jockeys, they came over here. But if you have a horse, no matter to me. I can beat anyone. وانا كنت شايل اكثر شيء هم البوابات، يعني خاصه البوابات الداخليه هذه انا ما نفضلها يعني، لان مع لفه 400 تاثر عليك اللفه، الخيل اللي لفت عليك اللي بوابته من 1 إلى 2 تاثر عليه حتى لو بطل، بس بوابته 1 2 تاثر عليه، يعني يقفلون عليه يجي تقفيل. واكثر شيء كنت اشيل همه ان الخيل تقفل عليك. واكيد انت شايل هم خيل، يعني معك في الشوط مشرف. مع ان اليوم كانوا وايد مترددين بخصوص مشرف. ليش؟ كيف؟ يعني مشرف صنع تاريخ وخسر تاريخ آخر اليوم. اليوم السباق المشرف مختلف عن سباقه العام الماضي. Well, obviously 14 of 14 is not ideal. Last year we drew 12 of 12. Sorry, 12 of 14. So we've been wide both times. It's not the end of the world, I don't think. It's better than being right down on the rail.
But obviously, you'd much rather be in a better slot around the middle or towards the higher end. رغم بعد البوابة ولكن بالفعل لدينا كما نشاهد مشرف متابعينا الكرام. العام الماضي كان في حصانين من أمريكا متنافسين. بالضبط. والحصانين كلهم إذا ما طلعوا قدام راح يخسرون. صح. وعشان كذا الحصانين الاثنين كلهم لما طلعوا مع بعض أنا أعتقد أن كل واحد منهم قتل الثاني. بالضبط. فجاء مشرف جاهز من وراء، هذا ليس تقصيرا في مشرف. مشرف من أحسن الخيول ومن أفضل الخيول الموجودة في العالم، لكن لا شك أنه كمان السباق ساعده. شنو اللي ما ساعده السباق؟ في البداية لما ديفيد كان يحاول إنه يخليه يتمركز صح، قلنا لا، هذه مشرف اللي نعرفه، مع إني ما كنت أعرف ليش ديفيد تلفت هالكثر مرة ومرتين وثلاث، يمكن عشان ياخذ المكان الصح، بس بعدها وين؟ الخيل راحت عنه خلاص. صان العام تكلمنا مو بنياك قبل شوي لقاء، قلت لك 4 رحلات في شهر، مكينة ومو مكينة. كان يشكل هاي الخطر بالنسبة لك وحق نظرتك قبل السباق؟ كل الشوط. ولا لا شفت شيء في مشرف مثلا طمنك انه لا ترى فرصتك قاعدة تزيد؟ لا مشرف العام الماضي جاء رابع وريح فترة وجاء كسب كاس السعودية، والسنة هذه قبل كاس السعودية جاء رابع، واقول لهم قلت الله يستر المشرف العام سوى نفس الشيء، جاء رابع والله يستر. وانا صراحة كنت مرشح اللي بين مشرف ومندلون، هذا الاثنين يعني هذا الاثنين فارقين في الشوط. مندلون شنو صار مع مندلون؟ ليش؟ حرام، هالحصان مفروض وايد احسن من كذي. I know it's a bit disappointing. But what went wrong? He faced a strong challenge today. Yeah, just no horse at the end. Huh? Just no kick. بالضبط، يعني يمكن هو اللي كان المفروض يكون مكان كاونتري جرامر أو مكان ميد نايت. والله له حظ كبير. ميد نايت بوربن إذا كان في حالته وفي صحته وممكن كان طلع قدام ومشي، ممكن يوصل. Hopefully, you know, he will be in a good spot. Whatever he comfortable, whatever the horse is happy. ميد نايت ما زال حاضرا. وظل حاضر لآخر نفس بس. Yeah. He showed it. Strong heart there, and I thought for a second we're gonna get him, but you know, he did a tremendous race. Yes. And when you told me before the race, I wasn't really sure. But actually, I was surprised to see this kind of challenge. I mean, like, he broke out of there, but it kind of looked like the inside horse had a little bit of speed too, and then kind of come out a little bit. And then the horse on the outside, they came a little bit, and then he was able to handle everything inside there. You know, he showed a lot of heart and class. معك خيل كثيرة وفي فرس اليابانية، أنا قلت ترى يستمر الفرس اليابانية برضه. What happened that went against her today? Outside the low. Yeah. Outside the low was no good the whole high. ما أعرف، أنا اللي أشوفه إن بوابتها ما كانت مؤثرة بالنسبة لها، مشى كل شيء معاها بشكل سلس، وكل اللي صار إن مستواها خانها. وفيه خيل كثيرة يعني كثير الخيل اللي موجودة. وش تعد وش تخلي يعني خيل أبطال صراحة. خيل أمريكا اليابان. والله لو كان لايف از جود موجود اليوم. أنا أعتقد لو كان هنا راح يخلق السباق مختلف، لأنه لايف از جود سريع وراح يطلع بعيد عن الخيل وغير هالخيل. أنا أعتقد يعني يمكن لو أنا كنت مالك الحصان كان جبته هنا، لأن المسافة معه 1800 متر أحسن من 2000 متر في دبي. صح، غريب ليش ما اختاروه هنا. هو اللي يخسر كاس السعودية، ما يخسر أحد. والدليل الأكبر ممكن بيكون خلال ما بقي من السنة بعد كاس السعودية في كاس دبي وفي أمريكا، مو بالجواد اللي ننتظره إلا إذا أثبت عكس ذلك. لكن عندهم هم فلسفة معينة، يعتقدون أن السباق قريب جدا. بالضبط. هو الآن صار له يمكن لما يجي يركض هنا يكون صار له 3 أسابيع، هم يعتقدون أنه أقل شيء لازم يكون 4 أسابيع. هو اللي راح يتأثر. أجل جائزة قدامه وفات، إذا هو خارق فاته، ولكن لو جاء هنا أو دبي ممكن ينضرب. ترى هو مو بنازل من السماء، ولا هو بالحصان اللي يخوفك إنه ما تقدر تضربه زي فرانكل أو الأساطير ذول اللي صعبة تنضرب. والمدرب أكيد يعني يفهم في خيلها أكثر.
لكن سباق هنا وسباق دبي اعتقد انه كله مستوى عالمي ومستوى كبير. ولاحظ قوة خيول جودولفين أيضا الحاضرة من دولة الإمارات لتشارك في هذا المحفل العالمي. هذا دليل أن هذا الكاس من أقوى كؤوس العالم. من أقوى كؤوس العالم، بس خيل جودولفين هالسنة لا. إذا القوة الهجومية حاضرة، المدرب سعيد بن سرور يغير التكتيك في هذا الشوط على ما يبدو لي. ما فهمت شنو التكتيك اللي غيره، بس إذا بنشوف ريلورد حصان مميز، فاز في آخر 5 سباقات في بريطانيا وفرنسا وفي الإمارات. بالضبط. بس المرة هذه على أرضية رملية تختلف، والأرضية بعد الرملية شوي يعني ديب شوي. بن سرور no. بن سرور بن سرور more difficult. The other trainer better. بس جيرالد كان غلطان، حتى ماغني كورس ما كان أحسن، وأنا قلت حق سعيد قبل الشوط. تحس إنه هو كاسم بتحطه في صفة من الأسماء الموجودة في الكاس؟ مستوى مشرف. مستوى مشرف؟ نعم. معناته أنت ما قاعد تنظر حق خيل مثلا سعود بن سلمان، ميكينج ميراكلز وأمدم رود. معناته أنت ما قاعد تنظر حق خيل مثلا سعود بن سلمان، ميكينج ميراكلز وأمدم رود. كلها خيول جيدة ممتازة هي أكيد، بس أنا يعني أحاول أسير للأفضل. ايش تقدر تقول عنهم؟ أنا الصراحة يعني قلبي رايح وياهم، كلنا شفتهم هني دائما بس ما أعرف. طبعا هو ما يفوز إلا الأفضل. لا شوف يا صالح، زين انه من يوم انه ضرب جريت سكوت، زين من يوم انه فاز على جريت سكوت، طبعا انا ما عندي افضل من جريت سكوت في السعوديه، لكن بعد ما ضربه همبلد برود ايقنت ايقان تام ان الكاس بيكون لمبلمرود. مو كسب عليه وبس، ايه كسب عليه بالارضيه الطين، ارضيه كان اخر راس. نعم. وتعداهم كلهم وكسب. ومثل ما تعداهم في كاس الملك فيصل تعداهم اليوم، وانتو شوفوا بس. في من عند 1000 متر لم سرعه على الحصان ومشاه، لانه هن 2 ورا. صح. وهو ورا. صح. ويوم ما أليكس عم يطلع عليه، يوم ما شافه جاء عليه من برا قال بس هو اللي كسب. عرف. أي عرف هو. I saw Alex make a move. Yeah. I was trying to be close to him the most I can without ask my horse the full power. Yeah. Come to this 500. I start to move my hand to make it. He start to move, but I was waiting to him to switch the lead. When he switched the lead, he put the head like a harrow. I start to ask him with my whip, and he start to increase. I saw 3 horses inside very strong. I was still a little behind by the 200, but my horse coming strong. لكن أنا ما أبي أنسى ميكينج ميراكلز، لأنه يعني ركض منيح. يعني أول ورابع في كاس السعودية، هاي مو بس تحسب حق الاسطبل، هاي شيء وايد كبير. الحمد لله. ولو المسافة أعوذ بالله من لو المسافة 2000 متر ممكن رشح مكينج، ما رشح همبلمرود. لكن اثبتوا الراسين هذول انهم ابطال للامانه. ترى همبلمرود كواليتي وماكينج كواليتي، ادى مطلوب منه، وان شاء الله احنا الان بنجتمع مع المدرب وننسق اذا في مجال. ننتظر نشوف مكان بعد غير هنا. ها؟ بعد شيبي غير اسمها الكاس. لا اخذت اغلى كاس في العالم. لا الحمد لله. لا يروح مكان. اعلى طموحي انا انه اعلى. اغلى كاس في العالم. هدف الامير يعني اعلى منه، خلاص هذا اغلى كاس اخذناه، بس برضو لازم نشتغل عليه سنتين روح دبي تحقق. لا خلوهم بالمرود هنا حقنا بس. هي جت دعوه من دبي. اوكي. دعوه دبي وصلت. وحنا قبلناها مبدئيا، بس بنشوف حاله الحصان بعد الشوط، اذا حالته مستعده ان شاء الله ممكن يروح دبي. اوكي. بس ما حددنا هل هو بيروح الشوط الرئيسي او واحد الاشواط، بس ان شاء الله. اظن انه بالكاس، اظن انا يعني مش على اكيد. اوكي. بس الكاس في راسين هناك اوايا، اللي ما اجوا هنا راحوا هناك. صح. بالضبط. فهاي اللي شوي ممكن يخوف. ايه هذا يخوف. هذا يخوف. لو بيروحوا شوفي، لو بيروحوا اي شوط ثاني هو همبلمرود، لو بيروحوا اي شوط مضمون يعني شبه مضمون. شبه مضمون ولا مو مضمون، القرار انه ما بيروح. انت اختصرت سنوات مع انه يعني وجود اسطبل الامير سعود بن سلمان يعني سنوات تعد على الاصابع. طبعا اختصر. امير سعود الله يطول عمره
امس جاء على خير، صح؟ ايه وحقق الانجازات هاي كلياتها ولا الصبر حقك سيء. بقول لك حاجه، انا يعني هذا اقول لك هذا لقاء الصراحه، خلاص وصلنا للنهايه يعني. نبي لقاء الصراحه يعني. الان انا كنت اقرا بعض الردود اللي في تويتر اللي يقول لك ما راح يكسبون، وهذا طبيعي، وانا نفسي يعني ما راح انا باجي اقول لك يعني قبل الشوط اني بكسب، لا الواحد يكون عقلاني. بس انا قلت لابو هشام انه البارح في الليل كلمت ابو هشام، قلت يا ابو هشام ان شاء الله انك حاسس انك بتصور ان شاء الله بالكاس. انا عارف توني كنت بسالك عن لا قلت لك كذا، قلت لك كذا، وما قلتها من فراغ يعني ما شاء الله الحصان معطينا شغل صح. هاي الهدف الان برضو انا قلت المؤسس بنحاول فيه ان شاء الله، ولو ما جاء الله يبارك اللي بياخذ يعني ما راح نقول، بس برضو ان شاء الله بننافس ان شاء الله. توني كنت بقول له ان الناس يقولون عنك محظوظ، شنو تقول حق الناس اللي يقولون ان سمو الامير سعود بن سلمان محظوظ؟ هاي مو حظ، هذا مو حظ. الامير سعود كل حصان ببين بروح بيشتريه، هذا ما هو حظ. وبعدين كان قدامكم بالمزاد هذا الحصان، ليه ما اخذتوه؟ صراحة أحمد عبد الواحد يعني أهنيك إن أنت قدرت تحافظ على هاي البطل حق إحنا نشوفه بهاي اليوم بهاي الطريقة. الحمد لله. الشغل اللي سويته أنت هاي الموسم ترى جدا صعب. بس أنا تعبت. يعني احنا مسامحينك على التوقيف، ويا ريت التوقيف كان على شيء يسوى، حرام. هي المشكلة لو إن إبرة تكسر لنقول هاي إبرة تنيل، ومنين إجت واحد شو بده يحكي؟ خلص نصيب. يومين كانوا مثل الحلم، ولحين عندي أكثر أسئلة أكثر وكلام أكثر. نبغى نفرح، الأسئلة كلها فرح. ما في أكشن، ما في، لا كاس السعودية ما في أكشن، عقب كاس السعودية نبتدي الأكشن. صدق اليوم نبي نفرح، صح؟ يعني اليوم نستحق نفرح. والله نستحق. نستحق نفرح، واحنا طول الموسم نشوف كل شيء قاعد يصير علشان هاي اليوم. اعتقد لا من ملاك، لا من مدربين، لا من جمهور، لا من اي شخص تواجد اليوم في كاس السعوديه ما انبهر بنوعيه كل شيء شفناه اليوم. نسخه عظيمه للامانه، افضل من النسخ السابقه، افضل من النسخه اللي طافت. نعم، اللي طافت واللي قبلها للامانه افضل من ناحيه تنظيم، من ناحيه ترتيب، من ناحيه خيل متواجده، من ناحيه اشواط، من ناحيه كذا. صراحه ابداع منقطع النظير. هاي شغل 24 ساعه موظفين النادي كلهم. الاحتفاليه والمسابقه هذه بحد ذاتها مكسب للي يشارك مهما يكون. اي شخص يفكر يجي كاس السعوديه ما يجيب الا طيب حلاله، ما في يجيب وسط. نخبه الخيل مو هو بلعب يعني ما يعني كاس السعوديه حتى الاجانب كان فكرتهم عن خيل السعوديه انها مي قويه، اللي قابلتهم سولفت معهم، لكن تفاجئوا جدا بنوعيه الخيل بالميدان بالمضمار بالاستعدادات، شيء عجيب. اليوم مختلف من كل النواحي. اليوم احنا نتكلم عن اول مره خلال يعني جروب 1 صح، ويفوز خيل لوكل متربي عندنا هنا صح. وما حد تخيل، ما حد توقع ان واحد يعني من خيلنا حنا مع الجهابز هذول. تعرف هاي يدل على شنو مروان. يعني انا كانت في خاطري هاي الكلمه اقولها حق سمو الامير بندر، بس ما لحقت عليه، بس ان شاء الله في حلقه ختام الموسم كان ودي اقول له بس ان اللي شفناه اليوم ترى هو مو بس كاس السعوديه، لا، اللي شفناه اليوم هو موسم الرياض كله. ليش؟ يعني لو كانت اشواط الموسم ما تقدر تطلع لك حصان بطل انت تشوفه وتقدر تقيس منافسته شلون، اليوم مو ممكن مثلا نشوف هاي النتيجه، ولا لا؟ الا بس شوف، انت طالما انت محافظه عليه محافظه عليه مضبوط، بده يعطيكي. اما ركضي ما حيعطيكي. اهم شيء انت تضلك ماخذه الفورمه تبعه،
شوف هاي اللي تقوله يعني واضح بالنسبة لي الحين، لأنه أنا كنت في الطايف وكنت في الرياض وقاعدة فعلاً أشوف الاسطبلات اللي قاعدة جداً تهلك خيلها ما يقدرون يجيبون نتائج. فعلاً هاي الكلام اللي تقوله فعلاً لا صح. هي بتجيب نتيجة مش ما تجيب، مو بنفس هاي النتائج. ايه وغير كذي مروان اللي صار اليوم فيما يخص امبلم رود يراوينا بالضبط التغيرات اللي صارت في الاشواط، الاضافات اللي صارت في هاي الموسم، شلون فعلا طلعت لنا نقوة الخيل. نعم انا اشهد، جبت انت نقوة الخيل، طلعت لنا نقوة الخيل، وهاي ترى صعب يصير في اي موسم محلي. لا وانك انت اليوم الصارع اللي كانوا موجودين اليوم في العالم كله والكاس يبقى في الرياض، والله انها فرحة لا توصف باي شعور. وغير ذي ترى صدقني ما حد كان متوقع ان حصان لوكل يسوي كذي. انا جلست مع الاجانب بعدها شوفوا ويوهم ترى منصدمين، العالم كله منصدم، بس هذا يثبت لنا ايش؟ انه زي ما قلت مجهودنا كل اللي مجهود الموسم اليوم مو كالسعودي، اليوم هاي الموسم كله احنا فخورين، كل السعوديه فخورين، واحنا كخليجيين فخورين ان يعني كاس غالي نفس كاس السعوديه تصنف في فتره قياسيه جدا كجروب 1. يعني فتره قياسيه جدا، يعني هاي شيء لازم سمو الامير بندر يكون وايد فخور فيه. اول شيء احنا فخورين بالامير بندر والله انه قائد فذ، وكان يتابع معنا بشكل يومي، يعني ما اتوقع رئيس مجلس الاداره بيتابع بشكل يومي، لكن هذا يدل على حبه للمكان هذا وحبه للبلد. سمو الامير بندر يتابع التفاصيل، يحب التفاصيل بعد ما يطوف. الامير بندر بن خالد من كل خير قريب، وهو داعم لنا كخياله وداعم لابناء الوطن وداعم الخيل الوطن. هذا الرجل ما يكفي الشكر، يعني ما تكفي شكر، ما تكفي بوسه، ما تكفي ايه، يعني علمك الصدق الرجال هذا فعلا يعني وضع الرجل المناسب في المكان المناسب. والله للامانه وفقنا في امير جاب لنا كل شيء، اقسم بالله يعني قبل كاس السعوديه او قبل استلام الامير بندر يا اخي كنا نجي هنا ما ندري هو شوط عادي ولا شوط كاس ولا 5 سنين من الفروسيه. لا التحول اللي كان فيه لا شلون؟ فعلا لا والله شوف لو منا لوين للطايف نقول له شكرا ما تكفي حقه قسما بيت الله، لانك تروح الطايف تلقى شيء ازين، يعني تضطر انك كمان تقول طول العمر للرياض، ترجع للرياض تلقى شيء ازين. اي نعم، فهذا الرجل يعني شخصيا واقف معهم، تشوف الصباح تشوف الظهر تشوف العصر، كل ما تيجي تشوفه في كل وقت. الامير بندر الله يطول بعمره ويخليه لنا اجتهد لانه يبي المنتج يطلع باجمل حله واجمل صوره، وهذا اللي صار. وبعدين اكبر فرحه سمو ولي العهد تواجدنا معنا اليوم، فما نقدر نطلب اكثر من قدنا بعد ايش نطلب اكثر؟ اي والله يعني صدق من قدنا وما نقدر نطلب شيء اكثر. بس اذا في شيء اخير حاب ان انا اعرفه، تعرف عقب هاي الاحداث المهمه والكبيره اللي منظم او مثلا شخص نفس سمو الامير بندر او حتى انتو يقول شيء، يقول لا السنه اول ما يخلص الحدث يقول السنه الجايه لازم نسوي كذي، لا السنه اللي في شيء قلتوه من هاي القبيل. طبعا احنا رفعنا السقف الان، السنه الجايه راح يكون احتفال ومهرجان ليس بس لسباقات الخيل، والتفاصيل بتعرفونها بعدين. هنيك أحمد عبد الواحد، ناموس تستاهل، كاس غالي وحصان صار غالي. وأنا أهدي هذا الفوز لمولاي احنا شايفينه سمو سيدي ولي العهد حفظه الله، وأنا لو الله ثم دعمهم وحديه الوالد، لو الله ثم دعمهم ما وصلت للمرحلة هذه. شنو نقول عن الحياة، عن الإنجاز، عن التعب، عن تفاصيل ما لها عد؟ شنو نقول عن كل اللي حصل؟ وانا تكفيني كلمه سمو سيدي ولي العهد قبل شوي يوم قال رفعت روسنا بيض الله وجهك، روسكم مرفوعه دايم، وهذا والله ثم دعم سمو سيدي ولي العهد ما وصلت للمرحله هذه. Yeah, just to ride in the Saudi Cup is something big. It's just to ride. Just to ride. Just yes. to ride. Yeah, just to name you to name in the Saudi Cup. This is big. This is big. How about winning it? Winning, so huge.
still can believe it. Sometimes I want to cry, but I'm very strong. It's okay. You can cry. I want to cry too. راموس طلع خبرته في كل ذا سنين في الشوط. 25 سنة راموس هو البطل بالسعودية والآن هو البطل بالعالم. اليوم توج بكأس السعودية. إيه هو بطل العالم اليوم، أكبر كأس في السعودية. Yeah, I feel every time that I come to Saudi Arabia, I feel like this is my second home. They treat me good. They give me chances. That's why I stay riding for this age. ما شاء الله إنجاز عظيم لنا كلنا كسعوديين. الحمد لله أن الكاس ما راح، موجود عندنا، والإنجاز بعد الأعظم إنه أول وثاني ورابع وخامس. قلت لكم في البداية الصعب نخليه سهل، والمستحيل يصير ممكن، والانتقاد نغيره بمدح ما توصفه كلمات. من هني نشوف العظمة إذا كنتوا تبحثون عن جواب. وفي النهاية بقول لكم هذا هو الطريق إلى السعودية، الطريق إلى الرياض. عراب الفروسي. القصة باختصار قائد دهاءه خلانا نشوف كل اللي صار. في النهايات ليست إلا بدايات، ولكل سباق بداية أخرى عند أهل الخيل. نعم للمجد خذنا وللمعالي تنظر، بالدرب تلقانا معك دوم واقفين. هذه هي كلمة كل سعودي في هذا اليوم. نعم الكاس يتجه من وإلى المملكة العربية السعودية.